السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى أحباب القلب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وفي عودة جديدة في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. في لقاء اليوم رح نصمم البوسترات الإعلانية بطريقة جدا احترافية، ولكم مني تضمين كل الملفات يلي رح اشتغل عليها في صندوق الوصف برابط خاص، لأنه بصراحة بشوف كتير من ردود الأفعال والتعليقات على خلاف الإصدارات يلي متوفرة عندكم. ربما التعامل مع ملفات الاس في جي، ربما إدراج الأيقونات، ربما دمج الأشكال، والعديد من هذه العثرات يلي عم نواجهها وبتواجهوها باختلاف الإصدارات. لذلك الملف يلي رح يتضمن كل هذه التفاصيل رح يكون متاح لحضراتكم. فقبل ما نبدأ بهذا اللقاء تكرما يا أحباب، التفاعل قدر الإمكان على هذا الفيديو، نضغط مفتاح اللايك ونعمل اشتراك إذا كنت ضيف جديد على قناتنا، وفعل الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. وأيضا تكرما أتمنى منكم دعمي وزيارتي على حكاية شغف. يلا مباشرة لحتى نبدأ بلقائنا المتميز لهذا اليوم في برنامج باوربوينت. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت، وأنا أستخدم النسخة الحديثة الآن، أو هي المزايا الجديدة اللي انضافت على 2019. وقلت أني أنا حملت نسخة 2021، لكن هو صحيح المكتوب 2019، لكن كل المزايا الخاصة بال2021 وأشهرها هي التحويل إلى صور الجيف المتحركة، وهذا أنا وقفت عنده باللقاء الماضي وتكلمت عنه يعني حتى لأني بنيت مشروع متكامل قائم على هذا الأمر. على العموم أنا حملت إصدار الأوفيس يلي عم بشتغل عليه حاليا في رابط خاص مع الفيديو يلي تعلمنا فيه كيفية تثبيت النسخة. راح أترك رابط الفيديو موجود ضمن وصف هذا الفيديو أيضا لحتى تتابعوه، ويلي بيحب يحدث إصدار الأوفيس فالأمر أصبح متاح لحضراتكم، وقمت بتحميل النسخة كاملة على جوجل درايف بتحميل مباشر. أصدقائي بلقاءنا اليوم رح نصمم البوستر يلي رح نرسله أو نشاركه على منصات السوشيال ميديا بالعموم، سواء كان الانستغرام أو التويتر أو حتى الفيسبوك أو حتى الواتساب، أي جروبات أنت بتضم لها وبتسوق لمنتجات معينة. هذه المنتجات سواء كانت إعلان لدورة، سواء كانت لمبيع منتج، سواء كان يعني أي حالة بتحب أنت تنزلها فيها عبر وفيها صورة، أي شيء بيخطر على بالك ممكن أنك تلجأ إلى هذا النوع من التصاميم في برنامج باوربوينت. مو متطلب منك أي مهارات إضافية في برامج تانية. بداية لأتفق معك أن الحجم المطلوب يجب أن يكون حجم مربع، يعني الحجم نحن مشتغلين عليه في الشريحة الافتراضية لبرنامج باوربوينت كمقاس لفراغ العمل هو بنسبة 16:9، وهو مختص بشاشات العرض، بمعنى أنت لما تشغل ملء الشاشة فالشريحة رح تشتغل معك ملء الشاشة. لكن البوسترات اللي بنشوفها على السوشيال ميديا بتجي في مقاس مختلف، وأشهرها وأغلبها بيكون مربع. فلهيك رح نبدأ أول خطوة بتغيير مقاس فراغ العمل، بننتقل مباشرة إلى قائمة الديزاين وبنتوجه إلى سلايد سايز اللي هو خاص بحجم الشريحة، وبنختار كاستم سلايد سايز أو تخصيص حجم الشريحة. طبعا بداية أنا محتاج بس أني أنا أرشدك إلى ملاحظة، لو نحذف الموجود وبنكتب أي رقم، يعني رقم كبير مثلا تمام، بنشوف أن الرقم اللي كتبناه ما تمت الموافقة عليه وأعطاني وصف، قال لي enter a value from 1 inch to 56 inch، يعني أعلى قيمة ممكن إحنا نختار هي 56، فلهيك إحنا نختار أعلى قيمة 50 56. وأيضا عندي هون برضو كمان 50 56 وبنقول له انتر وبنختار تكبير. فالآن الشريحة صارت معنا بمقاس مربع. رح نضغط على مفتاح الكنترول والماوس سكرول حتى نصغر شوي ونشتغل على هذا الفراغ الجميل بمقاس مربع. أصدقائي بداية بدي أتوجه حتى نعمل تنسيق الشريحة من خلال تزيين الخلفية. بداية رح أنقر باليمين وبتوجه إلى فورمات باك جراوند وبتضيف صورة بهذا المكان. تمام، فبنقر على هذا المفتاح وبنختار insert وبنختار from file، يعني أنا الصورة كنت مجهزة ومحملة، خلني أختار على الصورة وأنقر على insert لحتى تضاف معي الصورة وين بالخلفية.
بتوجه إلى التأثيرات ونشوف شو معنى التنسيقات. مثلا شيربن اللي هي موضوع الحدية، لو أنا قللتها شوي تعطي الضبابية أو التمويه، وهذا في الخلفية يعني بيكون جميل جدا جدا، لأن الخلفية مش العنصر الرئيسي لهذا المنشور. تمام، هي عبارة عن شيء للزينة. موضوع الكثافة اللونية تمام أو الإضاءة والإشباع أيضا ممكن أني أخفضها شوي وأزين الخلفية بطراز شفاف وبلوري بهذا الشكل. ففيك تشتغل بالإعدادات بالطريقة يلي بتناسبك. أفترض أنا رح أشتغل الآن على هذا الشكل، بقوم بإغلاق الفورمات باك جراوند ما ضليت أنا الآن محتاجها. أصدقائي رح أتوجه الآن إلى قائمة الانسيرت ومن بيكتشرز اللي هي الصور this device من هذا الجهاز، وفي عندي طبعا ملف BNG مفرغ، وفي عندي ملف SVG. هذا ملف SVG ممكن أن أعدل عليه في إصدار 2019 وما بعد. في يلي معمل بيقدر يحول الملفات SVG إلى أشكال، أنا رح أرفق بهذا الملف، يعني الأمور كلها جاهزة بإمكانك تستخدمها مثل ما هي، وهذا والله من محبتي لك وحرصي على أنك تستفيد. رح أحدد ملف SVG وبنكر على Insert. طيب كلام جميل لحد الآن. بضغط على كنترول والشيفت وبنكر مع السحب لحتى نحن نكبر شوي الفراغ. خلني اختار كنترول زائد اكس ونروح الى نيو سلايد جديد، لاني الصورة باللون الاسود عشان تبين معانا بالضبط. هذا الملف اللي هو كان محمل بصيغة SVG. الخطوة الاولى مع هذه الملفات هي اني اعمل convert to shape، اما من هذا المفتاح من قائمة جرافيكس فورمات، او اني انقر باليمين وبنختار convert to shape اي تحويل الى شكل، ومن ثم انقر باليمين وبختار من جروب ان جروب حتى يفك الضغط عنها. طبعا رح نوزع شوي ونشوف انه في عندي بعض النقاط الموجودة بقوم بازالتها. تمام، نتأكد ما في عندي نقاط تانية. ما فيش عندي غير الان هذا الشكل. بنتوجه الان الى insert الى picture this device. بنحدد الصورة يلي رح نعبئها ضمن هذا الشكل مثل ما بنشوف بالفوتوشوب هو أدوبي إلستريتور، وبنختار Insert. اضغط على كنترول مع الشيفت وبنكبر الصورة عشان تكبر معنا بالمساحة. وبنعرفكم على صديقنا العزيز محمود القدور، مدير العلاقات العامة لشركة البيان للمحاسبة والتدقيق المالي، شركة ناشئة جديد يعني تقوم بأعمال المحاسبة وما شابه ذلك مؤسسات ومنظمات. أنا ما عنديش اطلاع كتير على هذا الموضوع، لكن أنا راح أترك بصندوق الوصف رابط الصفحة الخاصة بهذه الشركة يلي بيحب يطلع. طبعا فيها نمط من التدريبات، فيها نمط من مشاريع المحاسبة، فيها إجراءات كتير وخدمات كتير ممكن أنه يشتغلوها ضمن هذه الشركة. على العموم الفكرة أنه أنا بدي أضع هذه الصورة ضمن الشكل. تمام. أول شيء خلني أعطيها هون send to back، أرسلها إلى الخلف وبسقط الشكل في المكان يلي أنا محتاج أقتطع الصورة منه، بحيث أنه لاحظ الشكل يعني ما يخرج خارج حواف الصورة، ما يخرج خارج حواف الصورة، وليكن معي مثلا بهذا النمط. أحدد الصورة، بضغط مفتاح الكنترول أو الشيفت وبحدد على الشكل، ومن فورمات شيب ومن دمج الأشكال رح نختار التقاطع. فمنلاحظ أنه تم تعبئة الشكل بالصورة بطريقة جدا جميلة وبسيطة. أنقر باليمين وبنتوجه إلى فورمات بيكتشر، ومن شادو يلي هو الظل بنختار أحد أنماط الظل، بنقلل الشفافية شوي ومنزيد البلور شوي. خلوني أغير لون الظل، مثلا اختار هذا اللون. تمام، ونعمل كمان بلور شوي. تمام، نعطي إضاءة بالحواف لأنه الخلفية أساسا غامقة. خلني اختار كنترول زائد اكس وبرجع الى الشريحة الرئيسية مع كنترول مع الفي ونشوف كيف النمط اصبح معنا. بامكاننا نحن نغير الشفافية اللي هون، وعنا السايز اللي هو موضوع هذا الحجم السايز، وعنا البعد كمان نكبر كمان شوي الشفافية، وعندي التمويه. تمام، عشان احصل على موضوع الإضاءة خلني انا اقلل موضوع التباعد، وعندي كمان الإليجان هي الزاوية. تمام، نعطي شوية سماكة للإضاءة بحيث تطلع بطابع جميل معبر عن الهوية البصرية يلي أنا شغال عليها، ولا حتكون معنا بهذا اللون. بس أوسع شوي، سايز ممتاز وجميل جدا. طيب الكلام ممتاز لحد الآن. خلني أرجع مرة تانية وبتوجه إلى Insert وإلى Picture this device ونرجع للخطوات من جديد. سامحوني،
تمام، لكن راح أعدكم إياها على عجل. هذا ملف ال SVG، بختار Convert to Ship وبنقر باليمين وبنعطي Ungroup وبقوم بتحديد كل الأشكال الجاهزة ماني محتاجة. الآن الشكل نفسه بجي بختار Gradient Fill، أي تعبئة متدرجة. بختار نمط لونين، تمام. طبعا هذه الألوان نظامية، خليني أرجعها مثل ما كانت ألوان، تمام. طيب بجي بختار هذا اللون بحدده، وأنا كنت اخترت هذا اللون يعني، تمام نفسه. وعندك اللون الأخير هو نفس اللون الأخير أو اللون الثاني اللي بيكون اللون العلوي، بإمكاننا نحن نغير النمط والاتجاه من هذا الاتجاه على فكرة، تمام، أعلى وأسفل أو زاوية من الشكل اللي بدك إياه. والنوع بيكون عندك إياه لاينر اللي هو خطي، تمام. إذا عندي هذا شفاف بنسبة 100%، وهذا رح نقلل شفافيته كمان شوي عشان نعطي تكستشر أو الملمس للصورة. خلني أختار كنترول+X وبرجع إلى الشريحة الرئيسية وكنترول مع الفي، وعشان نضبط الإضاءة بهذا الشكل بنكبر، تمام. خلي يكون معنا الأشكال متطابقة 100%. الآن أنت بتعدل على الحدية، بتعدل على الموضع. أنا محتاج يكون الإضاءة مثلا بالأسفل، فبرجع لهذه النقطة إلى الخلف، تمام. محتاج يكون هذه المنطقة فيها كثافة لونية أكثر، فبقرب هيدي الحتة شوي. وموضوع الشفافيات لاحظ أنت بتشتغل بالطريقة يلي بتناسبك، بس بنطبق الأبعاد على بعض البعض والموضوع يصبح جميل للغاية كملمس للصورة، تحمل الطابع العام للهوية البصرية للتصميم. كلام جميل وممتاز لحد الآن. رح نضيف اللوجو بالأعلى. خلونا نتوجه الآن إلى إدراج، ومن بيكتشر بنختار This Device ومنحدد المكان يلي فيه ملفاتنا. وعندي هذا اللوجو الخاص بالشركة، تمام. خلني أضغط على المفتاح كنترول مع الشيفت ونكبر شوي هذه اللوجو الخاص بشركة البيان. كلام جميل وممتاز جدا جدا، لكن بنلاحظ انه يعني صار في عندي بعض الالوان متداخله بين الغامق والكاشف، فمحتاج اني اعمل اضاءه بالاعلى تكون من نفس الهويه البصريه عشان انا اعزل الخلفيه عن اللوجو. وطبيعي يكون عندك اللوجو متضاد بلونين غامق وكاشف، فحتى ما يتعركس معك الموضوع فبنعمل العزل من خلال الشفافيات. لهيك انا بتوجه الى انسيرت ومن شيبس اللي هو اشكال، ونختار مستطيل وبرسم يعني او مربع عفوا، لاني الان شريحتنا ابعادها متساويه، تمام. نختار له بدون خط رسم نو لاين والتعبئه متدرجه وبنفس التدرج اللي اخذناه قبل شوي، ونعطي send to back حتى يكون خلف كل شيء تماما بالضبط. راح ارجع الان هذا اللون، تمام. وهذا اللون راح اعطيه شفافيه فقط حين يلي يحدد لي منطقه العزل، تمام. ممكن انك تزيده شوي او تنقصه شوي او ترجع هذا للاعلى، ما في مشكله، في الطريقه يلي بتناسبك. انا محتاج اعمل فقط منطقه العزل، تمام. مثل ما أنا شايفين بالضبط وضح معنا اللوجو. طبعا البرنامج بيدعمك في العديد من الفلاتر مثل ما أنا شايفين، تاخد أي فلتر تعطيه يعني إضاءات لونية أو عفوا هذه إضاءة، وعندي هون فلاتر وعندي الكلر أيضا، هون في عندي فلاتر تغير بالنمط اللوني عشان يضح معك بأفضل الطريقة. فالموضوع هو عندك كيفية إظهار اللوجو بالطريقة يلي بتناسبك. خلني على سبيل المثال أخذ مثلا أكثر حدية شوي وليكن فقط لا غير. وموضوع اللوجو قلت يعني هو يبقى عندكم، تمام. كل لوجو له طريقة خاصة بالتعامل. كلام جميل جدا. خلني أضيف بعض النصوص وكيف نرتبها، ونبدأ بالتزيينات الأخيرة أو اللمسات النهائية. ونتوجه إلى قائمة الانسيرت ومن شكل الوورد ارت، تمام. نختار أحد الأشكال، تمام. خلني أتوجه إلى الهوم ونعطي تكبير لحجم الخط عشان يكون الموضوع واضح عنا، وليكن أكتب الاسم مع الديسكريبشن أو الوصف، تمام. خلني أكتب على سبيل المثال محمود القدور، تمام، بهذا الشكل. وبنتوجه إلى النوع الخط وبنختار أحد أنواع الخطوط، وليكن بدنا خط يكون مناسب، تمام، وعلى عجل وليكن معنا بهذا الشكل. خلني أختار هذا اللون للخط وبجي للتكست اوبشن وبعمل له ظل يعني عشان يكون الموضوع جميل، تمام جدا. وبزيد شوي، تمام، حتى اعمل كمان منطقة العزل. ممتاز جميل للغاية. بختار منه كنترول+D تكرار وبكتب مثلا مدير العلاقات العامة، تمام. هذا هو الوصف.
وبغير اللون مثلا إلى اللون الأبيض، ومنصغر حجم الخط ويكون معنا مثلا بهذا المكان، والاسم يكون معنا بهذا الشكل يا أصدقاء. طبعا بترتب النصوص بالطريقة أيضا يلي بتناسبك. خلني كمان أرجع أختار كنترول زائد دي، وبنكتب مثلا هون شركة البيان. تمام، شركة البيان مثلا. خليني أختار كمان كنترول زائد دي، وبنكتب كمان الوصف عن الشركة، وبنكتب مثلا للمحاسبة والتدقيق. تمام، خلني أغير نوع الخط. كان في نوع خط جميل حضرته، تمام، هذا الخط جميل. خلني أختار أيضا اللون الأبيض، أو إنك تختار يعني نفس اللون اللي أنت مختاره كمان كنمط لوني، فالموضوع يعني يزداد جمالية. كنترول زد عفوا. تمام، يعني بيكون الوضع جميل جدا جدا. راح نصغر كلمة شركة البيان وبلكم بهذا الشكل، ونسحبها على هذا المكان، لأن أنا محتاج الناس تعرف القيمة اللي عم بتقدمها الشركة، فبكبر حجم الخط عندي بهذا المكان. الآن رح نبدأ في بعض التنسيقات يعني اللي بتتم لموضوع التصميم بالعموم. خلني أضيف مفتاح وليكن عندي إدراج الشكل. بختار أحد الأشكال أو المستطيل ذو الزوايا المستديرة، تمام، نجعله في المنتصف تماما. بختار له بدون خط الرسم، والتعبئة بختارها من نفس اللون وليكن هذا اللون، وبضيف نص عليها. خلني اختار النص هذا يعني لونه أبيض سريع. تمام، مثلا في خدمتكم تواصلوا معنا، احجز الآن، اطلب خدمتك مثلا، يعني مفتاح فقط لا غير. بضعه أيضا بهذا المكان، بيكون موضوعه جميل جدا للغاية. خلينا نتوجه إلى انسيرت وإلى ايكونز، وخلنا نشوف شو في عنا ايقونات ممكن نحن نضيف الويب سايت، ممكن نضيف أرقام هواتف. يعني طبعا الإصدار الحديث من الأوفيس 2021 أو هذه الترقية أعطانا يعني بصراحة أشياء غاية بالجمالية، بصراحة غير ما اعتدنا عليه بالأيام السابقة. الآن بعد ما قمنا بإدراج الأيقونات بهذا الشكل، خلني ألونهم بنفس اللون العائلي اللي مستخدمهم وليكن بهذا الشكل. أضغط شيفت ونصغر شوي بما يتناسب. طبعا عندي الاتصال، هذا الرقم نجيبه لهون مثلا، وعندي هذا الهوم يعبر عن موقع الإنترنت أو ما شابه ذلك. يعني أنا هذا اللي تهيأ لي الآن بين الأيقونات على عجل. تمام، أنا كنت مجهز النصوص. خلني أختار نصوص كاملات. تمام، وبختار كنترول زائد سي، وبنجي لهون كنترول زائد في. خلني أختار بولد عشان يعني النصوص تضح معنا شوي معلمة. موضوع العناوين خلني أختار لون لألون وليكن معاي هذا اللون، ومنصغر حجم الخط وليكن معنا بهذا الشكل. طيب الآن هذا بحطهم بجنب يعني رقم الهاتف، ورقم الهاتف بجعله باللون الأبيض أو بنفس اللون اللي اخترناه كمان، ما في مشكلة. الآن هذه الألوان صارت جميلة وتستخدم بطريقة جميلة لا بأس فيها. تمام، بهذا الشكل. موضوع مثلا لزيارة موقعنا، خلني كمان نصغر شوي. تمام، كلمة ترحيبية يعني لزيارة الموقع، ونفس المبدأ بختار هذا اللون ومنصغر بقول له مثلا بزوروا موقعنا. طبعا هو بيكتب عندك عنوان الموقع. تمام، بهذا الشكل يا أصدقاء. كلام جميل وممتاز جدا جدا. وبقي عندي الآن التحليات الأخيرة لهذا البوستر قبل ما نقوم بتصديره. خلني أتوجه إلى إدراج، ومن شيبس اللي هي أشكال، ونختار المستطيل. أنقر على مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب حتى أرسم يعني مربع جدا صغير. لاحظوا مربع راح يكون معنا جدا صغير. تمام، طيب راح أضغط شيفت كمان وبصغره يعني حتى بهذا الشكل يا دوب يكون مبين معنا على أساس أنه يا دوب نقطة. بختار نفس التعبئة بهذا اللون وبدون خط رسم. طبعا أنت المساحات بتحدد الطريقة اللي تناسبك في موضوع الحجم، لكن هي تحليات. اختار كنترول دي تكرار، والآن بحدد الكل مثل ما أنا شايفين بهذا الشكل. بختار كنترول زائد دي واسحب الكل عندي إياهم يكونوا لهون. كمان كنترول مع الدي وكنترول مع الدي وكنترول مع الدي. تمام، ممتاز جدا جدا. خلينا نصغر ونشوف الحتة كيف صارت. شفتوها يعني مثل نقاط بهذا الشكل. بختار كنترول زائد جي ليصيروا معنا شكل واحد. بإمكانك تعمل التفاف
تضغط شيفت وتكبر وتصغر. يعني الآن فيك تتحكم بالطريقة يلي بتناسبك، بالطريقة اللي بتناسبك لوضع هذه النقاط. أيضا نسحبها مثلا على هذا الشكل، تمام، بس أنا خلني أرجعها مثل ما كانت، كنترول زد وكنترول زد، نسحب على هذا المكان وبختار كنترول زائد دي، وبناخذ تاني مثلا تكون معنا بهذا المكان بالضبط، وكنترول مع الدي نسحبها تكون عندي بالأعلى. هون إذا حبيت أعمل شوية التفاف جميل جدا، وكنترول مع الدي، تمام، وبعمل التفاف الآن عكسي وليكن بهذا الشكل، ونضعها بهذا المكان. إذا حبيت ترجع تلون باللون الأبيض فما عندك مشكلة بالموضوع إطلاقا، تمام، برجع بحدد وبلون لون أبيض عشان المنطقة العلوية هي بها نفس الألوان تماما. طبعا عندك شافيات، هذه شافية اللي هون بقللها شوي، نفس المبدأ بجي بختار شافية هون، نفس المبدأ اللي هون خلني اختار هذا اللون، وخلي يعني بعد ما نطبقه كامل برجع بعمل شافية، ونفس الشيء بجي إلى الشكل الأخير برجع بختار لون ليتفاعل معي موضوع الشافية وليكون معنا بهذا الشكل يا أصدقاء. بس يلي انتهينا من هذا التصميم الجميل في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. بإمكانك توجه إلى قائمة الفايل وبنختار سيف اس، ومن بروز اللي هو استعراض ونختار مكان وليكن عندي بنفس المجلد، بكتب الاسم ومن النوع بجي بختار الجي بي اي جي يعني صورة بصيغة الجي بي جي، وبضغط على سيف وبختار فقط لهذه الشريحة، فيكون برنامج تصدير الصورة بصيغة الجي بي جي اللي بتكون جاهزة والقابلة للنشر مباشرة. فمثل ما شايفين هذه الصورة اللي حصلنا عليها، فلو شغلناها رح تكون معنا صورة بدقة عالية وبتصميم احترافي ومثالي للغاية فقط في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. وإذا عجبكم هذا اللقاء لا تنسوني من التفاعل والدعم، وأترككم برعاية الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.